عزول فلاوان صوفي سون ثمز غاموند تيفي تدولت بوساكيا هاد ناوي غامسلاي ديوني المزيان قبايلي يتيدير ندي تمورت القبايل ثا يدنا غارو صواب سريد سي تمورت القبايل هي بلا نعطيو الاسيني انصوف تنمير تمقرانتي إماس غيلاس عينوش سي ان كاريكاتوريستيك تواسن نتزاه لدغا وسكواسنا كينكورا عزول فلاكي اماس غيلاس الأفلام سؤال كنت ويدت أخذ كا لوانا تنمرتي كتشيني ميت قبلض ثينو فقالنا هي مسا غيلاس نسلا وين كدي ضران والسناقية ميلا تبغيض اد مسلايض ودينيض ماكيني ترزيض وكنا تسكيض دي ثمليليث وساراكي دي توهقان تقاوقاس اس 22 دي يوليو يعدان ما تبغيض غد مسلايض دينا كتشيني امشي يفضرا يديك اللي كيف اللي عني ديك اليوم تسكاك لا مارش وحناس يمكن عندي كلام في بون كوز توجور جير كومبريزون لا مارش متساولن ايواشو لا مارش ني خاطر اوبارافون il y avait eu 7 conférences interdites. هناك هات 10 هات زالنا 10 ماشي كان 7 هات زالنا 10 اكثر اما نسدو ينيك زران كوزكان ينيك زران ضنايتنين عدتها 20 ميغو باسكو ليمانيس 7 دونك ستيت 8 وبعد نيغاس كومام سيتادير كي نقارن لك quand on veut tuer un peuple on commence par sa culture. La conférence c'est le minimum. وليو ثورا ليون يروح أذينا في الدرواني الناس نفدي مالنا نتسنى في الحوايج بانال سيتادير لا كونفيرونس ثورا ما مود نهضر لك فلاس تشيليها بلا ما نوغ فلاس سي اون بيرت دو طون سيتادير اون بير نوتر طون سور دي فيتيليتي اون كونفيرونس انا هضرنا ديالنا دي كافيتير انا با بيزوا دون اوتوريزاسيون ماشي تاكوردا ماشي غنتمناو في المحنة ماشي الحاجة سي بور لا كولتور يونا يروح الاكسجين يولع لاعب تسيد تساعد باسكو كاين هكا وبعد الناس كي يروح التسكير يا اوكان بروبليم انويدي سولن الى مارشيكي مولاش كاين نزار نودي سولن الى مارشيكي كيف لياكي c'était les organisateurs du café littéraire, les associations iglandines, mais on sur place. Pour faire, il y a plusieurs partis politiques, il y a plusieurs personnes qui sont des partis politiques qui ont répondu présent, plusieurs intellectuels, plusieurs écrivains. Il y avait une autre, 3 députés. Il y a Brahim Benadjir, Nora Walir, Khalta Zarat. نثني مثلا لي ميليتي بارلمونتير نروح نديو كني راعونن خاطر التشكيله نثني اللي سيرجنا لا بوليس وزميره دوت دونك لي سون تري سنسين سي ان بو اون بروتيكسيون دايور اي مو غاردينا يافيو يعني لا بوليس سيفيل بريزونس لا بوليس سيفيل اي مو غاردينا اتاس يميد ولا فرحان ثاني ولا فرحان صوت سيمي ولا غاشيني ولا فريد دي فوتو. Et il y avait des gens de différentes positions politiques et apolitiques. On bat la marche, c'était très bien passé. Et maintenant, le centre culturel, nous faisons la présence des policiers. À peu près 5 policiers. Et où est-ce que tu vas le centre culturel, où est-ce que كتير بنقانا سيتادير نكوماسي سيتادير نروح عندنا بور نخدم اون مارش ومن بعد ابري لا مارش نيو سيتادير انا في اون مارش بور دينونسي لانترديكسيون دي بريسيدونت كونفيرونس ومن بعد ما نوضر هنا سيتادير نداك لا بريس كتير بنقانا جوسكو سونتر كولتورال هو كنا نوضر هنا بور اورغانيزي اون اوتر كونفيرونس انوي قلنا دي تكيدي لا كونفيرونس كي مازال ما غادي نضا كان كرا كيسماون بوذا هادي سفدن ساراكي الى فتح بوحميدان تيد يقلن كورديناتور كافي ليتيرال تي ريسبونسابل
Il y avait plusieurs personnalités qui étaient présentes. Bon, ben, il y avait eu les députés, bon, le Rachini à côté, ils ont forcé la porte. C'est-à-dire un député, et quand la porte a été forcée, j'étais l'un des premiers qui شمنا لداخل. واحد نقولوا بلي طابلني نكشم فهاد ديجا كشتنا في الكرسي على لافونسي تكشم. C'est-à-dire ما فوقلاش الكرسي نقينا القاعة. وبعد quand la conférence a été tenue, il y avait eu la présence d'un les députés. فاشو غيدبوين امسلاي ديال دوك سراياكي فاشو في تمازيغ في سلسله تمازيغ في تمازيغ داير خاطر الا هاد الزرن مدن هاد الزرن وكادا غادي يسلنا الزرن فاشو دبوينا سرايا السنيه السنيه رمضان عشاب يخدم لا كونفيرونس السنيه le thème والسنيه سيتي édition du livre امازيغ لكن كانت تسميتيغ بلي رمضان عشاب c'est un enseignant éditeur. Le 7 mars 1980 اسمي دارضن مولود معمري نتا اكو الحمد سعدي يتي عرضن d'ailleurs c'est ce qui a créé le 20 avril 80 donc نتا qui a invité à تزوجوا مولود معمري اكو الحمد سعدي شنو يتسمى كان يتدنا d'ailleurs وقبل تكومونسي لا كونفيرونس imagine 37 ans après on a toujours eu le même problème. C'est-à-dire, au lieu d'avancer, on recule. On va commencer la conférence, c'est-à-dire, on voulait organiser. C'est une victoire. Parce que la 8e conférence, on a fait une marche d'une manière pacifique. Des députés forcent les portes. J'ai été présent. Je n'ai pas touché la porte. Je m'ai directement. C'est l'immunité parlementaire. Donc, ils ont forcé la porte. C'est-à-dire, au milieu de la conférence, un quart d'heure, 20 minutes après la conférence, il est où les chemin, il lui a dit les députés qui sont dans la salle. Il y a une forme de pour une réunion avec le chef de Daïra, qui est le Wali, ils ont dit alors les députés qui sont pour assister à la réunion. La marche فغند سي لا في سكساره كني ولكن نروح حنا بالجماعه لازم دي وكنا نروح لا الدايره لا الدايره اللي بلوا دونك عرفتي لو مومون يجيو لا الدايره يافي لي فورغون دي سي ار اس يديو ولاش لومينيتي سي ار اس دونك ولاش لا بروتيكسيون زر لا بوليس ils sont intelligents بحوايج ولا قرا بحوايج كامل كيستخدم الانتيليجونس نسن كي ديجا يميتوا لا فون ثلاثه يدسن سيتادير يا بيرسون على الانتيريور دينا حسا خدماك فقط ماشي لا كاين واسع فون جوست اكوتي كاين السنغره مليحه وقاس كاين واسع لا الدايراني اللي كاين جوست اكوتي هاي مره ثاني وساوني بعد الشطو هذا كان شويه نوثنو زمرنا راه ثرا يعني غير واش وين كان لو كان رجال مث يكفاو سرايا سنين نظر رجون مي يكفاو سرايا روحن ولاش لورجونس كنقارن مي نوثني دانيا بريسك لي ديبوتيني حاشي كوماسي زاد حاشي تفرا لي زيليكسيون ils n'ont pas encore d'expérience donc faire la prochaine fois دايني مثلا نورا بالي سي لا بروميير فوا بنجي سي لا بروميير فوا سي دي جون كي اكتيف دانيا دونك مثل ورثات الحاج العالي خدمنا وحنا نتفاهموا اتفرون وتفرون قبل فوالا كاين وبعد فينالمون مي روحن طلع كتاب وفيغ لي سيرس دي مينوت ابري نعمل با فيغ لي سيرس روحن سيتادير ديزان زمن دار داخل زمن كي كانت تسميتيغ بلي لا باز لي سيرس تلاقي وقاس ليكول نسن دونك يقرب بيا ماشي راه انت درت ما يغنينا سيتادير لو فوت دو طون كنا دورن دينا بوقاس سور بلاص يزمر داوين هاد 10000 سي ار اس باش ليكول نسن جوست كوتي الوغ راه بيدوظن وظن تعقيظن لا بروميير دي شوز يخدمن ils ont cassé les vitres مي تشمن c'est-à-dire la première des choses يخدمن كوماسي نصرزن لي فيتر كويت السونتر كولتورال نيو
يعني يولدني كيا جو سوي تيموا اللي كريفاني دير روحنا كاين اللي تيموا فتح بوحد اللي قلنا اللي تيموا الا كدير ساجيك تنكا في لي تيران في الجاي الا يا دي جورناليست يا مورد الشيشيه ستامبور à l'université et c'est pas ça les livres il y a plusieurs cadres des partis politiques ولاش وين نحضر راه كوماسين وظن كوماسين نرقد من العباد فغوث ديجاج اللي كريم سملاي ماشي دينا دعاويون دعاوين دونس كون كنت انا كان خاطر لم نعبد يتقدر كان ماشي الحاجه كراد نعاود دونك كوماسيون قرن فغوث الور تشريح الديوان كوماسيون نتفا يعني فقط من كمية عتافة إلى يوم جلسي رسمي عقليي إنيس وهنا افيك ان تيرم وزمر غالب عن الدينير إنيس رفت كوتير إنيس هذاك إنيس ديو alors on est dans une pièce à côté de la salle de conférence نيافين alors إلا واش قدرنا نمدو سنة كاوين إلا واش قدرنا نرجع بدين كان بوين صافي إنيس هذا إنيس يعني وهنا افيك ان تيرم وزمر غالب عاودا إنيس رمتكا c'est-à-dire là غاشي باص ملي كنت déjà avant il y a des gens qui ont plusieurs personnes qui ont pris des photos يدير دونك سنيه كنت ولا ساتيني يرن فوتي فانا في دهضر ولا ابريمير دي شوز حشي دوينا كا وين يوفد ابريمير شوز يخدم يوفد اكاروني ارزاق الذاتيه كان ولا يرى الفيزاج بوليسيون سوي غيرها et en même temps on fait des photos sur les réseaux sociaux c'est-à-dire le policier plus de 5 photos نينس le policier وني يدير فينا كني لا بروميير فوا c'est-à-dire l'affaire مرت عندي اون جوستيس أكيد نقدر بس يرسني با بروبليم أتاك لي فوتوني ناس غوري أطاس يندوك لي ويتي ساعات زمرضة هات ماما تديسيني زمرضة تد رقمه ميم لا فوتوني ناس ميم لا فوتوني زمرضة سي بوبليا جي بليزيور فوتو نينس باسكو طاش يكسور نديرها دونك لا فيتورا يزمر دي تيموني ميم نتا غيلاس كيما قبل نكملك نكشمك كوين كوك دي ضران دي تمثال تاكينا تبغي تاكيك دي ضران هذا نساعدي شوط وسدلال يمسفليدن النار قيم ديدنا قيم ديدنا كونوي يمسفليدن هذا نساعدي شوط وسدلال سينا كينا دنوغال نكمل مسلاي ديمتنا غيلاس عينوش تنميرت وسقم التليفون الاورديناتور مع لي طابلات نون ارزوث غير سيكفون يديزكان دي 38 85 جون تالون است 514 418 93 48. L'assurance vie hypothécaire IRCLI Tahar Zidi, conseiller en sécurité financière à l'Industrielle Alliance 438 888 2015. إوا كنا تستعرفوا ما كني واثا أرزوث الحمام سورس دوريون إديزكان دي 79 والإيل ميلم بولفار بروفانشي 514 667 72 70. ثوفا خامي كون يعجبن ذا الوقت تنسبكتين سيولث إماس حميد دوزيديا إنسبكتور أون باتيمون ار 5 يون 4 9 ولاش سين 5 يون 7. ما تبغى ما تضمن متاك وبانيت تمزدوغ تكاروس سيولت اي محمد جبوبن لا كابيتال اسيغونس 438 765 25 12. الصالون وسطلي يرقزن جرجيرة غور الوناس ذي 3 5 9 7 جون تالون است 4 3 8 3 4 5 8 3 3 6. ما تبغى ما تعمم طرحان ارزوت غير مطلا سوبر بري ديزكان دي 41 32 روي فورست دي مونريال نور 514 313 61 84. الكرانت كاروس تنغيب سعدين البرمي ارزوت دا ليكول دو كوندويت شابوني ديزكان دي 52 50 رو جون تالون است نغسي ولتد 438 993 4976.
Et aussi on a regardé du Canada nord américain سيولة في transport Alice industriel commercial résidentiel 438 99 ولاش 9595 إلياس. ريستورون تي جي في اسطنبول سبيسياليتي ترك إديزغان دير 4745 جون طالون است 438 387 39 9 ولاش. Et surtout bon appétit. يكونوا يبغانا تا مخان تحصو ما شحال يلزم مدار المغول بانكا نغ تصوص فم ليبوتيك نون سيولث يفازيان اوشيش كونسيير اون ايبوتيك بنك رويال دو كندا وتعطي ثرا سيولث غير وطون تليفون 438 933 72 68 غور فازيا اوشيش اتسعوم سيرفيسي كارزن ذو طو يفازن. وين يبغانا دي السيكل دي يال ثمورث ذي الدنيث فواياج كلاسيون تايكوانيث إكزمرن أو نداف إمدقان سسوما يفازن. فواياج كلاسيون تسعة زال 20 نمهالن ذوي ذا راكون دي سنوفكين السوذم إكشبحن. إوا كنا تحرزم يمدقان نون سيول تدغر 514 448 07 88 Voyage Classian تيني ديزغان ذي 150 بولفار كوت فيرتو ذي سان لوران وثسارماون أسيكال يلهان. ويبغانا ذياغ غادي يزنزا خام ذي مونريال غادي ثموين النظام غادي يسيول ليكيب الملك مزيديا اراون ديافن اخامي كارزن امضيق يفازن ويرنا في الحساب تخريط نون. نرجاكم هاد السيولم على 5 يون 4 6 5 9 3 سين 3 3. تنمير تنون من تقيم يدنا غيها كانت تكمل مسلاي ديمتنا غيلاس عينوش تنمير غيلاس هي مقبله نساعدات دلت بدات مسلاي ضد مشي كني دزد من داخل بمكان يدي يدخل من مساراك يدي لو سراك بدات مسلاي ضد مشي كجبدن بوين كريوث نتخامت هي كملنا غد كنت مسالتنا مشي ضرا. نعم المومون اللي شبكنا تخامت ارزان كارو ومن بعد يفيد لا بروميير فوا كي كلشي ندير فيك يفيد دردا كنت داير دايره مازال لاطرس زعما شويه نزيد شويه مازال لاطرس اسكو تفيند الله كان تفيند ديال نوالا ديجا نوالا لي فيديو هي كان فورا عندك فورا يمرني دزكوا فورا شغل دزكزاو دير هيماتوم فوالا ميم زفير كيكويسين ديك قلتنا كويس يتشغل ميم كذا ذا لا بروميير فوا وليد قلتنا كنيا نعمل لي فوطوني نسيتي جاوني ساعه طنطين فوالا يمكن مشي كنيا بور راستو سمحي لي ما كاين كيدكاتنا كنيا الا واش قدنان الا واش انا تيتا كان سوسمان هاكو دار كمان سي اور كمان د خسر الهضره سيما يفوتو تموت تعاود ناس كان انت بوكل درنا شحال من الناس جيتي لا سيبل سي زافر دار غير شي حاجه كيطلب وبعد سبيدينا ارسم دوكا ارسم سيتادير قريب شي ما ني فقط بلي سيتادير تو تيكلام لان يافي دي تيموا سلام داكويت دينا يعلموا سيتادير يرنا المفرط في واحد 4 فوا 5 فوا ملي نحسب غير شحال درنا الفيق المام ضروا سيتادير بغيت مساعد كيما المون ديكابي درنا الى يوم بويدا كني مرات ديوت هذه صوتي غير هذا هي غديوت يعني لا فورس كنت ساعه غديوت سيتادير سي دي جون كي سون فريمون اغريسيف درنا المونيا كونسونطري باسكو نتيريكش من السلاح راكي ايطاليا كاين كي كونسونطري على الويدا كي مسكت مثلنا
ومن با كونسونطري على انا مشي كومون جو في كرات تنصر ضمانك او بعد ما متيتي ويني ومرني وخمارك في الدار نورمال كيف الدار وحش غير كيتركلم كاش كيعبوا تدوز ضيمان تدوز فوالا امرني وتحسوا درا كني مليح الا كاين لو بوليسيي في المزن كاين كومام بزاف ميم وسيرس ما بين السانكيمي سنين كان فوالا يا فيك نيون دار تستي غير مسكيت كما كنستفير او كونطوار نيون باسكو يا فيك نشغل ان فوي ميم سي نستخدم المرا قريب يمشي غير يا مسكيت الله في بروتيجي كنا دعنا تستي غير عرفتي الصح كاين المومونيو غاشي اللي مر قال لك دينا يمي فغا سي تو لو موند يديرو حنا يسوتني صورني مريكان كي وسخدم غير سمارت فون هكا راح نصورني دي مريكان صافي تو دي موند بريسك الفوتو ندير تالمو ولا ندير غير الحال نروح نديكوري مي باس كدير يعني ديالي نيفو سوليداريتي كرويال سينك عينوش ازكاني تروحض يوكني هادشتكيض السرب سلامان نوقع سي هكا اسمحي كان افونش كثير بار لا سويت يبيو دي زيمات ثانيه تكمل لي زيمات كفرا تكر دي بارا يبيو دي زيمات لي بومب لاكريموجين دي بالون كاوتشو يبيو من بعد بار لا سويت كفرانيا باسكو صدق مني غنبحال كيطفل يمانيو ومن بعد كفراني يبيو دي زيمات اطاس يكتوكتل اطاس الى كنت لي بالون كاوتشو اطاس ميني راه جوست صدق بوندون لا كونفيرونس نيا حاشنكي وبعد اش كان وقبل كان ندنو غير سمحيه كما وقبل نكمل مسلي دغا في مثل وحده تشتكيض سين بوسان مقبل تمليلي ثاقي مقبل ثواغي ثاقي دنيني ثلا دين فكي لامباساد الامريكان راناك شكاع كتنو فكا تروح راناك ازال كانك راز كانك هاد اللي في باراك اوباما حكيني تمغليك فيكي اهات الا واش يشاركنا هنا كقدران في كلتاكي هات الا وجارسن شو يلان سي بوسيبل باسكو الجزائر سمرا ولينيوني كومارسي تالي ديال كترزل يدوف لو ماتر دي باتون دون نيرو الموا de septembre ils décident que je suis invité à un festival de caricature en Italie j'ai une station en France aux États-Unis dernière le mois d'octobre et le mois de novembre à Village Washington c'est-à-dire سو شي دي فينيو خدمه اي ثلاثه غاديروا شيرش اكسيتيرا كزيكي حنا فيك معاك دي ثري تالين ديالنا نتمور تقبايلي j'ai reçu des prix avec des prix c'est-à-dire تصوير même avant Spinag University du concours participer première place prodige Chizi il y avait plusieurs personnes qui participaient j'étais élu prodige en 2012 de Rawa c'est-à-dire j'ai eu par la suite plusieurs récompenses même à l'étranger la récompense des intimidations des insultes روح كنزرق لي ريزو سوسيو لي كرون باج اشاك فوا نبارطاجي ديسانينو نا لا فوتونينو نا لانترفيونو تزيد تدايري حاشا لي زانسولت حاشا الرقمات حاشا منو تستخدم لي داك اليوم سي ليتا يتخلصني وكنا كومونتي وكنا كريتيكي باسكو كيغوري سي امبوسيبل يوم العبد هادي ديفوندي لانديفوندابل يفو ديفوندر بوتفليقه على البوفوار الجيريان لا ديكتاتور غراتويتمون سي با بوسيبل دو ديفوندر سولفيا غير لاسك يزمغا والد ادفغي غاد مسلايضه في فشتكي سوما كان خاطر الوقت يتسزل ونسى تصل الوقت مالوريزمون تيكتنا ندنو غادا المسلاي اتيلا دين بكينا غود المسلاي نسارة مد المسلايضه فين يصفرحنا فين سويس مكيني قارا لو ناس معتوب فلاس يعرفوا مكي قارا يعني تكنا بحري ثول هي ازكني تروحوا سريدي وكانت تشتكي دار سلام سلامان او قاسم كي تضرا روح على الشيف دو سيرتي د لا ولايه د بكيت سيتادير انت لو ريسبونسابل د لا سيكوريتي د لا ولايه د بكيت سيتادير ماشي الكوميسير نا روحها سي الشيف دو سيرتي د لا ولايه د بكيت شتيكي الغشي اللي قد الزرسيس إمي بضغار ديالنا راني يتباو تعصب كوم دابيتود ديال لادمينستراسيون الجيريان كتفقدم سلاك مجنا واحد الساعه انا غتعصب كنت ديبوتي وبعد يوليو انا كاي فروا
تروح ليمانيك وحدك الا ويداني ذيك تروح وحدك الا ويداني ذيك باسكو ويدا كان الا خرج جالس انت ويضا تيموا سينو زيدانيك ميك شمال داخل وين عاوسي ديك وين ديك اللي ديك فراديا الناس كالكولي الوقت شحال رفعوا هنا الناس باسكو ويدا كني ديجا لا لوطري كان دوغ البوليسي ديك فرا شوف ضاغي وصفي غادي شوف الولد لكن ناس ريسبكتوا ناس ريسبكتيفو فو ناس combinaison, une façon de parler, il y a le civisme, l'éducation. C'est pas justement de la façon où on était médecin ancien, qui ont c'est une rare endroit كنهضر جونتيمون قالك شي شغل كتجيب على الحال اكسيتيرا c'est-à-dire même la façon de parler c'est ولاش لا جونتياس ولا شي سون agressif c'est des gens mal éduqués يعني ما تقول هذه ني با éduqué ماشي va éduquer le peuple ماشي va mettre de l'ordre dans l'ordre كاين ولاش l'ordre يوض غير شفت حكايه اللي كنت مسار كنفهمها اني tu as participé à une marche non autorisée انا اسمي d'abord de marcher d'abord de grève c'est des droits qui ont été acquis ça fait il y avait du mot là qu'on pourrait voir ces droits et كنت مسار كنفهمها اني ديكي سي لا لوا نورد ريتيرنال اني تدبر شتي اني تشتي سيداش باش كيولي الوقاس c'est-à-dire كيما كي تجيو هناكا فولا في با ضروري تحضر في الكليات الا لوتوريزاسيون باش تروح تضمن طايا مغامي اني جيتي لابا كي دينا اش كتفد ايماجين شفت شفتي د الولايه في كاياس اش كيتيف سي غراف اني جيتي لابا اني il y avait pas eu de conférence et il y avait pas d'émeute il y avait des photos il y avait des vidéos il y avait un âge qui était moi et qui allait dire كان ولاش اني d'accord لا اوكي ما اللي با اوتوريزي ناس بعد ما فيهوش حاشين كيوكتل وبعدين نرفيو نسني كنداني غرزان باسكو نثني بغا نخدم اوفيسيالمون كونكور فغاشي غرزان لي فيك ناس ولا ثن براكويت كونكور لي سي ار سي غرزان لي فيك ناس واش راه حاشين كيتفنس داخل لان قري درس دوكا نرفيو ني دو توت فاصون ولا بعد فيكش الحال نروح لا جوستيس هي ترى شوت نوضه تخمط ترى سيار ميكدينا كيا تتفضوا كاطو نطيح على جوستيس ناخذ شو يتقصد لا جوستيس الجيريان دانيا كيف نسدها لي انا صح والله جوستيس الجيريان تخدم دوك تستافدك نيس تسمقه ولا العشاء كيف نسد سا لو دو بوفوار سي اون اوميلياسيون وينك سا نشطح البوفوار كمورتا دي بروفيتير ايوا شو نسلو باش مش حيصل والله جيريان وينك سا نشطو هكا البوفوار تاخذ حسك الدم هذا شو تسميت بوي كي نقارن تزي شو تسميت بوي شو تبغيض ماشي تبغيض شو راك يكسن انا ثقيا يصعد هذاك لا شقيق دجان لا فريستراسيون يقيق دجان تدبر الى لي كونفيرونس كي يديسدون نيمبورت كيل اندروا اما لا كابيديا اما الجزائر الى قد ليك لي كونفيرونس c'est-à-dire que je vais pas تروح غير تسمع في لا كونفيرونس تندروا غير بحال كشمو الغراك نيفوي لا الغرا ما لي هنا حتى تحضر على كونفيرونس هكا هو تندروا اللوجمون صافي انا يولد ليك صافي هذا قريب 3 زور يخمر دوموند لوجمون والو c'est-à-dire نديرو حاجه ادمنستراسيون الجيريان مبروك ديال الخدمه لينا باسبور مبروك بلوس دو 3 موا لا كارت ميليتير بلوس دو 2 زور c'est-à-dire اي خدمه تبروكي في المرتاح c'est-à-dire ولا راه يهضر باش تخدم لا تبروكي تزيد c'est-à-dire شفتي لا ولايه في داير مايله وريتو خدمه راه وريتو خدمه راه الخدمه للناس هذه واخا وليك شهر من وريتو خدمه لي سي با دونك كيف لا بلاص كيف هو ديرو دا شو تيغرينيك وإذا غدي سلان دا شو تيغرينيك اما دوكادي قد شنديت سرتيد اما دي مسفليد النهار كل كذا كذوذا قبايلي هذا شو تيغرينيك اسا بوسان سي لا ريزيستونس لونيون ام كثر ما الفغر فرادينا يتلقى راسك يون الى جوما كنا في سيدينا في فاسنا يروح ديو صدر بول ماكينه ماشي تصوي صدر بول ماكينه سي با بروبليم يمكن كفرا شي لونيون بو امبورط لا كولور بوليتيك لونيون شو تنا لا ريليجيون اللي شو سترجوي فينا كريتيانا سوسي لا سوليداريتي لونيون ويهرنا لا لوت لا ريزيستونس نكمل d'ailleurs c'est il y a une autre conférence il y a une autre marche d'avenir c'est on ne doit pas baisser les bras quitte à ce que je paye sur ma vie même si j'ai 28 ans حنو فلاك مشيت لنا محيا تقبيلي تحوايج جوايدرن فلاس الحوايج راه وانا يمثل فلاس
نسالم مازال مشوارك غتزيف مازال تقدشض في ذا السنة طف كان وتيسار هذا ياكي زعما غادي تدينا إيه ها وين تقرا مس عينوش الوقت ثاني نفض نصوض على تقرا غادينا ضوال تقرا اما تيغري اما كني كي هو كني تبغى وي كني دوكتنا كي درس نتوكا حشو داخل دي سينيا نثنيا اي دوكتنا كثورا اللي قيم حرا وسنه يروح هذيكس مين كاين خدمه اللي قيم اللي بدا سيتادير لا كونفيرونس نيا بومانا نخدميت في الفارسي دون ليستوار وإذا كني مرة يديرو حنا كدينا سي دي جو سي دي باسيفيك سي دي جون باسيفيك مرة سي دي انتيليكتويل مرة دي جون مرة كغران اي الخدمانين سنة كويت اشكشن في ليستوار يا السلامة كان اي كمل اون فا با سو ديكوراجي وتسمع لافير دو شونجي دو كور ستادير بنوثني ثوري غاكوادل بنوثني غير ديكوراجي ماشي دوكني إيه نسلامك أفودي جرزن أما كتشيني أما كلا ديال المزيان يقدشن أكم كتشيني يقدشن ديت الزديك يقدشن سنيف يقدشن سيسا أكين يختار مرثم قران تيمي يدار دي تغرينا الوقت كفاية يتجايا مازال وسنة رزدات وغالد نمريل دي تسواعين يجرزن دايقن نسلام هكينا حدو حنو فلاك ثان مرثي كتم قران إمد قبل تمسلاي ضديدنا تنمري يعطيك نصحة pour l'invitation et à la prochaine. تنمرتني أرس النظام هي تنمرت ونيمس في لنا غير دقيق من يدنا كان صوت دار تجارة تذويت وساقية جي غاون ثلويث.